عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، اموركم كلها مزيانه. انا اختي كي كتشوفوا وصلت بخير وعلى خير الحمد لله. شكرا لكم كاملين على دعواتكم. الصراحة هذه المرة هذه الرحلة كانت زوينة بزاف. ما طولناش زعما، ما جانيش، ما تعذبت، ما تكرفصت، ما حتى شي حاجه. دغيا دغيا. صراحة كنصح الناس اللي ساكنين في هاد النواحي هادو ديالنا حنايا، فاس، مكناس، هاد الجهة ديال افران، ازرو، المهم هاد المناطق هادو كاملين اللي هنايا. اختي المطار ديال فاس رحمه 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 رحمه. ما عمري في حياتي نعاود ننزل في كازا من غير الا حتمتها عليا الظروف. فصافي هادشي اللي كاين. وليده. مرحبا بنتي. مرحبا بك الجنة، بلاتي نقلب. يحفظك ليا. والحبيبه يا ديالي. اختي قولوا السلام. سلام حياتي، توحشتوني. كي دايرين؟ لاباس ديما عليكم؟ كي كيسولوك. دايرين؟ صحيحه؟ الله. الامور ديالكم هانيه؟ نتمنىكم تكونوا بخير على خير ان شاء الله يا ربي. الله يحفظكم ويستركم. امين يا ربي. اختي دفعي داك ال sac لهيها شوية. ايوا لالا دابا قلت غنفتح معكم la valise. المهم انا وصلت مع ديك 4 ديال الصباح كنت في الدار، نزلت مع 3 4 كنا في الدار. نعسنا، دابا فطنا فطنا وقلت غادي نتشارك معكم la valise باش نيت منين يجيو الوليدات عند اسيل نكون انا حليت la valise باش نعطيهم هذاك الشيء اللي جبت ليهم. انا قلت لكم في الدار، قلت لكم هاد المرة هذه جاية حيت ماشي بزاف اصلا باش مشيت، فقلت هاد المرة جاية ما كنتش باغا نجيب الثقل بزاف. تفكرت ماما غير الوليدات. جيبي حتى حاجه. تفكرت غير الوليدات بحال اللي جيبي حتى حاجة بنتي، كلشي كاين الحمد لله. هذاك الشيء كلشي موجود هنايا حتى نخرجوا لا انت نتقداو. فوقاش ما قلبي جيتي قلبي تجيبي. قلبي قلبي قلبي. اجي ولدي اجي. فهمنا. ايوا صافي لالا غادي نوريكم اشنو خديت. كنت كنقول بلا ما نوريكم زعما التخربيق هذا، كنت déjà وريتكم في واحد الفيديو، ولكن كنت déjà درت نفس القضية واحد العام، كنت وريتكم في فيديو اخر نص، وحتى جيت لهنا وريتكم غير النص في الفيديو الثاني. قلت لي نزهه ما وريتينا والو هذا، حيت بزاف اللي غيكونوا ما تفرجوش داك الفيديو غيتفرجوا في هذا، فهادو غندوزهم لكم غير هكا بالزربه وصافي. المهم قلت لكم تفكر صراحة غير الوليدات هاد المرة هادي، ماشي مشكل، اهم حاجة هي الوليدات يفرحوا. اختي الادوات صراحة هادو انا غنوريهم لكم غير هكا، مازال ما عرفتش لمن شنو غنعطي. البراهش مازال ما جاو، فدابا غير غادي نوريكم من بعد نقسم ليهم. المهم هادو بحال هكا، هادو عندك صباغه مائية جبت منها 3. البنات خواتاتي الكبار ما محسوبينش، لان déjà كنت صيفط لهم مع صاحبتي داك النهار، جات قبل مني بشهرين، وكنت صيفط لهم الادوات في الدخول المدرسي، فهادو غير الاسيل وصحاباتها. المهم كنت جبت 3 من هادو حتى نلقى الثالثة ما عرفت فين هي. هادو حتى هما جبت منهم 3، هادو ملونات الشمع، وهذه صباغه مائية. هادو شنو هادو؟ ستيلويات. ستيلويات. المهم هكا 3 في الالوان. وهنايا جبت عاوتاني هذه ما تحلات، جبت هنا 3 ديال الملونات. هادشي بلا ما تشوفوا فيه نتوما ماشي ديالكم، هادشي ماشي ديالكم اختي. شنو اخر جبت من هادو عاوتاني كتشوفوا ما متلاباس. لاباس. هادو خديت منهم 2 وهادو 2، ما عرفت فين لحت الثاني حتى يبانو. هادو ديال كاميريم، هادو داكشي ديال كتبغي تصايب شي باك، كتصايب ورقة مع ورقة. مريم لا ماشي ديال ياسمين، هادو كيف مريم. وهادو هاد الكومات ديال صحة اسيل، هادو دوك ديال les notes، هادو تقسموهم مريم وياسمين، راه باقيين حتى نجبدهم. هادو جبتهم طاقم لخويا، هكا ديال مع في الليل كيجي معطل. هادي ديال كتغطي هكا النص. بنات هادي كديروا لها بحال كتجي بحال هكا مع الطربوش ديالها والليغات، هادو ديال خويا. وشنو اخر؟ شنو اسيل ما غاديش تخليني. اسيل كزم بك ليه؟ فين هو تليفون اسيل؟ ما ياسمين شو ديال التليفون صار زعما. تابلت. لا ماشي الطابلت، تليفون. هذا طب هذا خديته لواحد الوليد، ولد خالتي البنات. كتشوفوا خديت ليه واحد الطقم بحال هكا كي جا كماما زوين كبر داك الوليد. كنت حضرت ليها البنات الاسبوع قبل ما نمشي، ما يجيش. يجي. يقول داك. يجي صغير. يجي كبير. هو صافي ماشي مشكل الا جا خديتي كبير. له وافي زوين. حيتاش انا انت قلتي لي الولد عنده عام، فاش جلست كنفكر كنقول كيفاش هذا الولد عنده عام وانا يا حضرت ليه الاسبوع. لا قلتي لي عام، وانا كنقول حضرت الاسبوع ودابا يلاه عاد 6 شهور باش جيت، كيفاش هاد عام؟ كي درت لها ماما. زوينه. Asel açıyorum sana bak. فنة. Sana açıyorum tamam mı? Bekle. صافي لالا المهم خديت له هادي بحال هكا. هادي حيدي انا ندوزو. خليها لي هنايا صافي. وهنا ماما خديت لك جوج دريرات اللي وصيتيني عليهم. هاي. Tamam açacağım sana. ben. شكرا. بالصحة. Bekle. وجبت لها جوج دريرات من دوك ديال الاتراك كيعجبو ماما، وجبت لها جويجات على حساب ال bagage. انا اصلا كانوا غيحيدوا لي واحد الشنطه كانت زايده، صدقت مخلصه عليها، ولكن ماشي مشكل، المهم ما حيدنا حتى شي حاجه. بالنسبه للبنات اللي كنت ديك المره قلت لكم راه ما قدرت زعما ما عرفتش كيفاش ندير مع شي كريمات وشي روايح، راه جبتهم البنات كاملين ما هضروش معايا عليهم الصراحه، الحمد لله. لا تما لا هنا اصلا ما يهضروش حيت صافي خارجين، وحتى تما ما هضروش. وهذه يا لالا cadeau ديال ماما. ها انت يا لالا، ها انت يا لالا العبايه اللي شريت لماما من داك الشي الرفيع. بلاتي نطلقوها. ها انت اختي. يلا. بصحتك وراحتك. ها انت. زوينه فنه. Anlat sen. ديك المره فاش مشيت لاسطنبول، تعقلوا فاش مشيت مع صاحبتي كندور في اسطنبول، كنت خديتها لها من واحد المول ديال المحجبات. المهم غزاله الصراحه، Çok كنشنو güzel لكم yakışacak mamaya. دابا Tabii. بحال هكا. Kız واختي عرفتي شنو طرا لينا؟ ياسمين صاحبتي صيفطات لك ال cadeau kız, kız. وما جبناهش. ايوا ماشي مشكل. صيفطات لك مسكينه عبايه مرة وخدات لك شدوده صيفطاتهم ليا، ساعه ما لحقوش وصلوا حتى نهار الجمعه في العشيه. ماشي مشكل. كانوا سدوا السبت والحد كيكونوا سادين. عجبتني يا اختي. وشنو حساب لك اختي؟ ماما رخيصه عليا. الله يحفظك الله يحفظك. واش عاوتاني تقال زوينه. ايوا لا بالصحه. ها انت قلت لك ياسمين صيفطات لك ال cadeau مسكينه وتعصبت عليه، عييت ما نوصي راجلي جيب ليا جيبوا ليا جيبوا ليا، نساه. السبت والحد كيكونوا سادين، حنا السبت جينا ماشي بقات مشكل. هكاك. المهم هنايا تقاشر اختي جبتهم لخويا، وهذا كنت تقاشر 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 تقاشر. Görünmüyor yukarı kaldı. Yok bunlar تتفاهمين. Ha elindekiler değil ama. انت اختي كنت تقاشر وداك الشيء خديناهم بحال هكا حطيهم ليها مور ياسمين. وهنا لالا البيسه ديال نعمه صاحبة اسي. Elma. Aa. جيبوا لي شنو شريت ليها بحال هكا. وهذا الفوقاني ديالو، شوفوا انا مزيناتو ياك البنات. زوين. الله يجازيك. هانتوما اختي هذا هو يلاه بان. وهذه ديال فاطمه الزهراء. هادي زوينه عجبتني. ولكن هذه راه عندها واحد الحزين ما عرفتش. ها هو هذه عندها الحزين ديال كيدار هنا سنيسله في العام. المهم هذه بحال هكا. فاطمة زهرة فيها كبيرة هاد السروال. خليها. شنو ماما هاولي تشوف شنو غدير ليها، انا ما عرفتش خفت تجيها. هانتوما كتشوفوا بحال هكا. ها انت زوينة. اختي. اي والله يعطيك الخير. وهادو ديال دنيا، هذه قميجه وسروالها بلا ما تحل ما بغيتش لا ما تحلي. والسروال. المهم نوريكم غير هاد ال détail اللي فيه هنايا، خليت ليها البيسه كامله صافي. هادو ديال دنيا، هادو ديال خالتي البنات. دابا اختي غادي نشوفوا اشنو كاين. كملت لك تخشبت. اي. Sinek var bende. ايوا لالا هنا شنو بقى لينا؟ هنا جبت القهوه ضروري، ماما تتعجبها القهوه التركيه وحتى انا تتعجبني. انا جبت هنا جوج باكيات، وهادو جبتهم نفس الوليد قلت لكم جبت لي ديك البيسه الكحله، ها هي باقا هنايا. جبت لي هادو ديال السنينات، وهادي ديال الفواكه كدير لي فيه الفواكه تيبقى يمص بحال الدلاح ولا شي حاجه بحال هكا، كياخذ غير الماء. مازال خرجوا ليه السنينات ولا باقي؟ كيخرجوا لي. هادو ها هما بحال هكا حتى نمشيو عند خالتي ونديوهم. Mama güzel mi? Yeni زوين. tane torun yapalım. Yeni tane torun. زوينه ودي شكرا. واش ما ولا واحد النضيضرات بحال هكا جبتهم لصاحبتي cadeau. المهم شنو صاحبتي؟ المهم هادو واحد النضيضرات حتى هما جبتهم cadeau. وهنايا اختي الريحه ديالك اختي هادي. شكرا بنتي. انت راه دوزت مليحة اختي. هاي ها هما الكريمات اللي قلت لكم ما عرفوش يدوزوا ليا ولا لا، هما دوزتهم اختي وطلعتهم معايا الطياره. ها هما اختي، هذا هذه gamme كاملة ديالك ماما. هاي. شكرا بنتي. نشوف هذا اختي، عرفتي عمل لي الفلاش هذا ديال الجسم، كريم ديال الجسم لوسيون. هذا عرفتي ما بقيتش كنشوف، هذا ديال الشعر على لا الله يلا السواد. هو شعري يا اختي. وهذا اختي يا ديال اليدين أختي. حتى هو من نفس la gamme. يا اختي الا 6 مليون وياسمين هازين، يا اختي شنو غادير لهم؟ وهذا حتى هو ديالهم ديال الفم، هذا تيرطب الفم في هذا البرد هذا. هم زوينين هادو كاملين ديال كمامون مع العباية والفولارات، هادشي اللي عطا الله. الله يعطيك الرضا، الله يخلف ايوا عليكم. اختي، وهنايا جبت المقيطات البنوتات. عرفتي فين هما الاخرين؟ هادو غنحطهم هنايا. كنت جبت 6، ها هي وحده اخرى، وحده ما عرفتش فين راها، بانوا لي هنا غير 5. المهم هادو هانتوما، هادي بحال هكا، هي غادا عند Yasmin yardım et. زيد زيد سلام، عندك طيحة التليفون. هانتي جبت هادي بحال هكا، كلهم في ال rose صراحة، باش كل وحده نعطيها باش ما يجيوش داكشي مختلف ويغيروا من بعضياتهم. بحال هكا تفرحي الوليدات وصافي البنات، هادشي اللي كاين. هانتوما دابا راهم جاو عند اسيل، راه جالسين كيتسناو ليا نكمل التصوير وغنفرق ليهم داكشي ديالهم. والحلوه حتى هي هانتوما، جبت جبت بحال هادي من هكا من مقبول كتشوفوا، وهذا حتى هو. ونحاول نجيب شوية شوية لان البنات تقل، هادشي كيتقل وكيشد البلاصة، قلت نجيب شوية شوية ندوق الوليدات وصافي. هانتوما حلوة. Ama şeyler devam ediyor. اها. Kırtasiye malzemelerimiz. ها هادو بحال هكا، وهادو بحال هكا، هما باقيين هنايا. وهاد les crèmes جبتهم حتى هما cadeau، غادي البنات نتفكرهم بوحيده وحيده. هانتوما بحال هكا ال crème solaire وداك الشيء. هذا الزيت ديالي وهذا ديالي. شوفوا البنات شحال ديال السوائل جبت، هانتوما راه ما قالوا لي والو، ولكن ما فايتينش 100 ميلي، غير هادوك جوج دهينات بلاتي. انا كنوريها. هذا صحابي غتعطيه البنات، قلت نوري لهم، قلت لكم هادو جبت منهم بزاف، راهم البنات كاملين هادوك راهم. ها جبت البنات بزاف من هادو فيهم هانتوما. اختي ما غيبانش زوينة كتكون. لا فيهم 100 ميلي 100 ميلي 100 ميلي، ولكن هادوك الكريمات اللي جبت ماما راه فيهم 250 البنات، واخا كدوزوهم لي ما هضروش معايا صافي بحال هكا. هادشي هادو الله يخلف عليك بنتي. بالصحة والراحة. هادو البنات ديال ماما هادو ماما لا بروحها. ديالك صافي. هاد الاخرين اللي وريتكم درتهم في قريعات، les produits اللي كنستعمل سوا لشعري سوا لوجهي كلهم درتهم في قريعات بحال هكا باش ما يكونوش فايتين 100 مليون، ونقدر ندوزهم ما يهضر معايا حتى شي واحد. صافي هذا ما كان. داك الستيلو راه واحد. هادو ديال البنات، واخيرا بان شي حاجة ديال البنات. المهم هذا واحد ليك وواحد اللي عزيز عليك. Hangisini beğenirseniz alırsınız. انت فين؟ هذا. موف. انت rose. انا متاكدة بلي تمريم حاطه العين عليها. كنسمعك. شنو ليك بعينك هادو؟ هادو منين جاية وحده، هادي وحده ليك وحده لبابا. زوينين. من جارات هادو بحال هكا. ايوا لالا شنو هذا؟ هذا ديالي يجي اللي كنت خديته وما وريتوش ليكم بحال هكا. هذا ديالي. يعني داخل هادو حويجات اسي حتى هما جدادين كنت خديتهم ليها، جايبهم من البنات الكبار على اسي. زعما من الصيف. Al, niyetine giyer artık. ها ماما ديال قلنا عندك الحوايج بنتي. Kimin onu? صافي هنا يبقاو الفولارات. هاد la valise هادي اختي تسالات، دابا ندير لي داك ال sac نشوف شنو فيه. Yavaş kız yavaş valize iyi davran. Valize iyi davran. هنا لالا واحد من زيد راس حتى هما، وهادو جبتهم من البنوتات عاوتاني. هانتي اختي بلاتي هادي سمطتو كمامات. هانتوما واحد بحال هكا في ال rose، هانتوما واحد في ال orange. Ha sen onu yapma kızım. Kız yedin واحد onu. بحال هكا، واحد جبتو في الزرق. هانتي. لا بنات، هانتي قلتي زعما هذا محمد، هانتوما. لا بنات، هانتوما، وهادو ثلاثة جبتهم الاسيل وصحاباتها. Asel صحاباتها بجوج. üç tane kız çocuğuna. Evet. انا ما بغيت نجيب حتى شي حاجة لبنتي ما تكونش عند الوليدات اللي كتلعب معاهم، ما نقدرش البنات، لان هكاك انا هكاك دايرة اي حاجه. هذاك الصراحة غنجيبو لبنتي، كنت يلاه خديته وقلت ما يمكنش نديه لبنتي تبقى شرطي تما ومعاها البنيات، ضروري ناخذ لهم واحد واحد. ماما شوفي شنو شرا لك ماما. كاين. هذه اختي يرضي عليك. كتكون عامرة بالصابون وتتبركي عليها هكا وتتحكي بها ال potager. ايوا لالا، هادو مديدرات ديال واحد الاخت فائزه، كنت غنصيفطهم ليها مع واحد البنت اخرى، ولكن حيت انا جيت قبل من داك البنت جبتهم ليها. هادو كنت درت شنو سميتو مسابقة في انستغرام وربحت معايا واحد الاخت، غنصيفطهم ليها. Yasemin. انا جاي. Bir de وهادو Yasemin اختي senin şunu uzatsana. O açılıyor. ديال البنوتات. مع البنات هنايا والناس. هادو ديال Çocuk seni البنوتات. alsın oynasın kız. اسيل حدا حنا. ايوا لالا، هنا بانوا لي بقاو غير حوايج. شنو خالتي حاطه؟ هو اللي كيلعب مع نعمه واسيل. تقاشر تقاشر تقاشر، ما شحال جبت ديال التقاشر. واخا خالتي. انا ما تمدلي ليا بالتقاشر. Böyle kapatsana. İyice. زمين هذا. Oynarken açılmış. اسيل. هنا عاوتاني مقابط وداك الشيء، هادو ديال اسيل حيت استعملتهم. Orada صافي وقيلا، واش نسيت شي ilaçlarım vardı. اختي قولي له ما بغاتش نحزن منها. استمد اذن vermedi. Başlamış. Başlamış. ايوا صافي اختي، هذا ما كان. الله يجعل البركة. صحة وراحة من Hepimiz seni izledik böyle. Hepimiz seni izler gibi seni izledik. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Beni izlemek. Değil mi? Yüzünden izlemek daha güzel. Daha keyifli. ايوا صافي اختي، هذا ما كان. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، هادشي اللي قدرني عليه الله راه جبناه. راه ديما كتجيبي ما كتجيبي ديال ما الشنطة تجيبي. دابا. الله يجعل البركة. هادوك الشناطي اللي بقاو فيهم غير الحوايج ديالنا انا واسيل وبابا، يعني ما كاينلاش نحلهم حتى هنا، راه غير حوايجي وحوايج اسيل. شي علاش ما بغيتش، الا كان شي حاجة ناسيها تما راه دابا تشوفوها نتوما. ايوا صافي، الله يجعل البركة. هذا ما كان اختي. ايوا صافي البنات، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وشكرا لكم على الى كنتم معايا حتى لهنا، كنقول لكم شكرا بزاف. صافي، تهلاو في راسكم. الله في راسكم. تهلاو في راسكم. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.